السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، مع إزاي إن احنا نقدر نحول الكسور العادية إلى كسور عشرية في ثواني بسيطة. معانا أمثلة كتير متعددة، تابعوني من أول حلقة لآخرها عشان الكل يستفيد. والباحث على مهارات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل، في قائمة بعنوان مهارات الرياضيات. هذه القائمة تعتبر كنز من الكنوز لمادة الرياضيات، هتسهل كتير جدا في الرياضيات وتجعل الرياضيات سهلة وممتعة. نبدأ الفكرة والطريقة. في البداية هنبدأ بكسر سهل جدا ومعروف اللي هو النصف. ازاي ان احنا نحوله لكسر عشري؟ طبعا احنا عارفين الناتج بيساوي 5/10، لكن عشان نفهم الطريقة ونمشي مع كسور لغاية لما ناخد الكسور الكبيرة، ازاي ان احنا نقدر نحول. يعني مثلا عندنا هنا هنعمل علامة القسمة المطولة كالتالي. واحنا مش هنجري عملية قسمة مطولة بالمعنى المفهوم، لكن هنعرف طريقة مهمة جدا. هنا الواحد ده هنكتبه هنا، وهنا الاتنين اللي موجودة في المقام هتتكتب هنا. طيب وبعد كده بجري عملية القسمة عادي. 1/2 ينفع؟ ما ينفعش، نضع ايه هنا؟ صفر. طب وبعد كده الخطوة اللي بعد كده هبتدي ان انا اضع فاصل عشري هنا وفاصل عشري هنا، واعمل ايه؟ اضع هنا صفر، وابتدي الواحد ده احركه هنا يكون واقراها كده 10 كاملة. 10 دي على الاتنين فيها كام؟ فيها الخمسة اهي. يعني الناتج النهائي عبارة عن كام؟ عبارة عن هنا 5/10. طب نشوف غيرها عشان الفكرة تثبت معانا وتابعني، لأن في أعداد هتكون برضو محتاجة تركيز. هنا 3/4. طب هعملها ازاي؟ بنفس الفكرة اللي اتكلمنا عنها اهي. ادي علامة القسمة المطولة، واحنا مش بنجري علامة قسمة مطولة ولا حاجة، هي بس عشان للتوضيح. التلاتة اللي موجودة هنا نضعها اهي، وعندي هنا الأربعة، وببتدي اقسم 3/4. ما ينفعش طبعا اضع الصفر، وطالما وضعت صفر هنا يبقى تضع الفاصل العشري هنا وهنا في نفس الوقت، وفي نفس الوقت تضع صفر عشان تكبر العدد هنا وتقرأه 30، او بمعنى صح تحرك الثلاثة دي كده وتبقى الناتج على بعضه نقراه كام كده؟ ايه؟ 30. 30/4 فيها كام الناتج؟ الناتج طبعا اقرب عدد 7، لان 4 في 7 ب28، فبالتالي هضع ايه؟ السبعة. طيب طبعا احنا ايه في باقي لسه، فبالتالي هنعمل ايه؟ هنضع صفر ايضا، والباقي ده كان عبارة عن كام؟ عبارة عن 2، لان 4 كانت في 7 ب28 وهي اصلا 30، يبقى هنا 2. ونقرا دي مع بعضها كده 20. 20/4 الناتج بتاعنا هيكون كام؟ 5. يعني افهم من كده ان ناتج قسمة او تحويل 3/4 إلى كسر عشري هيكون عبارة عن 75. 75 من إيه؟ من 100. طب نشوف لو كان معايا 3 أثمان، إزاي إن إحنا نحلها؟ بنفس الفكرة. طيب هناخد هنا العلامة، علامة القسمة المطولة أهي، ونضع هنا 3، وهنا نضع الثمانية عادي. طبعا احنا متفقين عدد صغير على عدد كبير لا يصلح، فبنضع الصفر، وبالتالي هتضع فاصل عشري وتضع هنا فاصل عشري ايضا، وفي نفس الوقت هنا بتكبر المسألة بتضع ايه؟ صفر. هيكون معاك كام هنا؟ 3. ترحلها هنا يعني عشان نقرأ العدد ده كاملا. 30. طيب 30/8. 30/8 فيها كام؟ أقرب عدد لل30 هيكون كام؟ 3، لأن التلاتة في 8 ب24. لو قلت 4 في 8 يبقى 32، مش هتنفع، يبقى ناخد الثلاثة أهي. طيب احنا اتفقنا 3 في 8 ب24، يعني في باقي كام؟ باقي 6. يعني معناها ان انا اضع صفر هنا تاني، والستة هي الباقية اهي تبقى امامه كده، وعشان نقراها تبقى كام؟ 60. 60 طبعا على التمانية يبقى فيها كام؟ فيها السبعة، لأن السبعة في 8 ب56، والباقي معايا كام؟ هيكون باقي معانا 4، فبالتالي في صفر تاني لازم هنضعه عشان الناتج هنا يكون كام؟ 40. طب 40/8 يكون الناتج هنا كام؟ 5. فأصبح معايا الناتج الأخير هنا لما نحول 3/8 هيكون معايا هنا 375. طيب نشوف مسألة أخرى. لو كان معايا 3 أخماس، إزاي إن إحنا نعملها بنفس الطريقة؟ هاي بنعمل العلامة، علامة القسمة المطولة عادي، ونضع هنا الثلاثة أهي، وهنا الخمسة، ونفس الوقت 3/5 يبقى ما ينفعش، فالصفر، وتضع هنا فاصل، وتضع هنا فاصل، وتضع هنا إيه؟ صفر
والتلاتة دي بتترحل زي ما اتفقنا تبقى 30. 30 على الخمسة فيها كام؟ 6. يعني إذا دي سهلة جدا، التلات أخماس بيكون الناتج بتاعها 6/10. طب لو كان معايا الخمس، ازاي ان احنا، وتابعني في اعداد اهي، تلت موجود معايا، هنشوف كل الحاجات دي ازاي نتصرف فيها. طبعا هنا الواحد على الخمسة او الخمس، خلي بالك انا اديك فكرة بدل الخطوة دي في المقامات اللي يكون انت الغرض في العلامة العشرية الكسر ان احنا نحوله عشري، ان يكون المقام بتاعه لا اما 10 او 100 او 1000. طب الخمسة دي سهل ان انا احولها الى 10. بضربها في كام؟ اضرب في 2. هتبقى الناتج كام معاك؟ هتبقى الناتج هنا 10، واضرب فوق في 2 نفس الشيء، هتبقى الناتج هنا كام؟ 2. يعني هنا 2 من ايه؟ 2/10. دي طريقة برضو للمقامات اللي بتكون مقام بتاعها 5 هنا، او 2 اللي انت قابلة الايه، يعني كانت تنفع النص، نفس الفكرة. طيب تعالى ما نشوف بقى هنا عندي ايه الخمس أسداس، ازاي ان انا اعملها بالطريقة اللي احنا قلنا عليها. طيب هنعمل العلامة بتاعتنا اهي، ونبتدي ان احنا نكتب هنا الخمسة اهي. طب وهنا الستة، 5 على 6 مش هينفع في الصفر، فبالتالي هتضع فاصل وهنا فاصل، وتزود هنا، اتفقنا بتزود هنا ايه؟ بنزود هنا الصفر بتاعنا، وبالتالي دي هتبقى كام؟ 50. ال50 دي على الستة، 50 على الستة. طب أقرب عدد لها كام؟ هنقول 8 في 6 ب48، ده لا أقرب حاجة، يبقى هنا فيها 8. والباقي كام؟ الباقي هنا 2 لأن دي كانت 50، يبقى نضع برضو هنا صفر، هتبقى دي كام؟ 20. طب 20 على الستة فيها 3. طب التلاتة في 6 ب18، يعني في باقي 2، يبقى بالتالي هتضع إيه؟ صفر. طيب هنا نفس الشيء 20 على الستة فالثلاثة، هتلاحظ ان هتمشي نفس الموضوع معاك، ماشية بنفس متكررة. طيب الحل بتاعها ايه؟ يعني اللي بقى تتكتب ازاي دي؟ هتتكتب بالشكل ده، هنا صفر، صفر هنا، والفاصل العشري، وهنا 8، وهنا 3، وهنا نكتب ايه او نضع ايه؟ شرطة فوق، يعني التلاتة دي متكررة، بمعنى ان التلاتة مكررة. طيب التلت هتلاحظ ان هو هيكون في نفس الموضوع بتاع العدد المكرر ده، هيكون نفس الفكرة، هنا ده واحد اهو، وهنا الثلاثة. طبعا هنا بنعمل ايه؟ بيكون معاك الواحد على التلاتة، طبعا مش هينفع، هتضع الصفر والفاصل، وهنا الصفر او الفاصل هنا، ونضع الصفر ايضا، هتكون ده 10 على 3 في كام؟ ادي التلاتة. 3 في 3 طبعا بيكون 9، يعني اذا في باقي واحد، فبالتالي هتضع صفر، هيكون معاك نفس الشيء 3، نفس الموضوع هيتكرر معاك كتير كتير. هنا التلاتة دي هتفضل ايه؟ متكررة كتير. طب حلها بنكتب ايه؟ لان التلت ده معروف على طول بيبقى هنا فاصل العشري، وهنا الثلاثة بتكون ايه؟ مكررة اكتر من مرة، يعني هنا في تقرير للثلاثة كتير. طيب نشوف مسألة اخرى عن الاتنين على الثلاثة. هنا بنعمل العلامة للقسمة، ونكتب هنا الاتنين وهنا الثلاثة، وبنفس الوقت نضع هنا الصفر، ونضع الفاصل، وهنا الفاصل، ونضع هنا صفر. أصبحت معاك كام دي؟ 20. 20 على 3 فيها الستة، لأن الستة في 3 ب18، والباقي طبعا 2. هتضع هنا صفر أيضا، هيكون 20 على 3 برضو فيها الستة. هتلاحظ إنها هتتكرر كتير، يعني الناتج 2 على 3 يكون هنا فاصل عشري 6. 6 وهنا شرط أو شرطة فوق الستة، يعني معناها الستة دي إيه؟ مكررة. ممكن تكتبها بالشكل ده، هنا 6 وهنا الشرطة كده، يعني 6 عدد ايه؟ مكرر اكتر من مرة. ودي الطريقة. اتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.